إنما في الثلوج البعيدة حيث البياض يأخذ شكل الحكاية شكل الحكمة وامتدادا لا ينتهي. ثمة غصن سيخضر ونبع سيسيل أسفل التل وزهرة سوف تطلع حمراء في لون في لو في لوحة من بياض. إنما في الثلوج القريبة يأخذ البياض حيث البياض يأخذ شكل الوحدة كالشيب يغزو أيامنا. ثمة صديق سيخون ودموع ستسيل جوف القلب وقصة سوف تخبو شاحبة في قلب البياض. إنما في الثلوج الثلوج يتمنى عاشقان نارا ولو من قبل وثمة صياد ودم يشق كل هذا البياض. بارقة الورد التي قطفناها معا لم أشأ أن ألمس شعرها بيدي المتخشبتين. خفت أن أجرح أحلامها وهي تأخذ إغفاءة فوق نهر قلبي. لم أشأ أن ألمس شعرها بيدي المتخشبتين. خفت أن أجرح أحلامها وهي تأخذ إغفاءة فوق نهر قلبي. صنعت لها سريرا صغيرا من الشعر الجاهلي وربطت شريط ضفيرتها من أغاني أم كلثوم. عجنت لها من أشهر القصص العاطفية وسادة طرزتها بالقبلات. غرست بجانبها نخلة من الصدق كي تضللها وزرعت في بساتين روحي جنة لها وملأتها بالتفاح وبالغلال. همست لها بآية الكرسي كي تحمي نومها من الكوابيس والأخيلة. كم وددت أن ألمس شعرها. ملأت الكأس بالماء كي تشرب العصافير الصغيرة مثل ما كانت تشرب من كفها. وضعت باقة الورد التي كنا قطفناها معا في طفولتنا. قرأت فاتحة الكتاب وانصرفت بطلا.